يا أهل بيت رسول الله حبكم فرض من الله في القرآن أنزله كفاكم من عظيم القدر أنكم من لم يصل عليكم لا صلاة له. يا أهل بيت رسول الله حبكم فرض من الله في القرآن أنزله كفاكم من عظيم القدر أنكم من لم يصل عليكم لا صلاة له. كفاكم من عظيم القدر أنكم من لم يصل عليكم لا صلاة له. كفاكم من عظيم القدر أنكم من لم يصل عليكم